وهذا الزائر من المملكة العربية السعودية من القطيف. البارحة بالليل كمل الزيارة وودع هو وزوجته وأطفاله، وباب الحسين توفى. فاللي يريد يحصل الأجر والثواب يجي يشيع ويانا هذه الجنازة، نزورها بالفضل ونوصلها للسيارة بباب العباس ونتوجه للنجف. احنا نروح للنجف، بس اللي يريد يحصل الاجر والثواب ويحشر مع الحسين واولاد الحسين يجي يشيع الجنازة. ليش؟ لان الامام الصادق عليه السلام قال: من جاء لزيارة جدي الحسين ووافاه الاجل، يعني توفى يموت، تنقله الملائكة المشعر به مع شهداء جدي الحسين عليه السلام. اذا هذا شهيد مع شهداء الطف. سيدنا. يحشر مع الحسين. هذا سيد، هذا زائر الامام، هذا خطيه زائر امام.